فوالا دونك دات تايم بيكر باش نقرا منه كنقرا بوان فاليو اذا بغيت سو فورما ديال دات تايم، اذا بغيت نقرا سو فورما دون شين دو كاركتير سي بوان تكست. لا ميم شوز باش نكتب فيه. شفنا ليكزومبل البارح ديال دات تايم بوان فاليو كطيناها دات تايم بوان ناو باش يتافشى لا دات اكتويل. استاذه بالنسبه للدات تايم بيكر الا بغيت مثلا ما يبانليش السميه ديال النهار ديال اليوم مثلا كيفاش نقدر نعدل؟ كيفاش ما يبانلك شي اسم النهار اليوم؟ بحال شكون اللي فحال مثلا ما تبانليش شي مثلا جودي 17 شهر 12 2001 مثلا ما تبانليش ديك جودي تبان 17 12 هكذا ياك. غتعمل بوان فاليو بوان تو شورت دات سترينغ. شنا واخا نعملو تيست. هاي حيتينا افيشتيها بوان تكست ياك. بوان تكست. دونك هنا غتاخد بوان فاليو دات تايم بيكر واحد بوان فاليو بوان تو شورت دات سترينغ. هادي غنافيشيها فاين فواحد الميساج بوكس. شوفوا الريزولتا ديالها. صافي شكرا. كما عارفين هاد ليغور غنجي هنا غادي نمسح لا كليك فوالا غنرجع الفورم ديالي. هاي دونك بالنسبه للنيميريك اب داون حتى هي شفناها البارح ياك. قلنا عنده بوان فاليو سير بور لي نيميرو كنعطيه الماكس والمين والفاليو والانكريمنت بشحال غيدار لا فالور ماكسيمال لا فالور مينيمال. سير بور لافيشاج دي نيميرو. دونك اجوردي الكونترول اللي غادي نشوفوه هو الراديو بوتون. Donc le radio bouton qu'on a au checkbox. Le radio bouton affiche une case d'options qui peut être activée ou désactivée. Plusieurs radio boutons peuvent être regroupés à l'aide du contrôle group box. نشوفوا l'exemple. شوفنا البارح group box. شنو الهدف منه؟ c'est de regrouper plusieurs contrôles. نقدر نديبلاسيهم مع بعضهم نبدلهم ستيل مع بعضهم. La propriété texte بالنسبة للراديو بوتون عنده texte وعنده check. Donc texte permet de lire ou écrire le texte اللي غيكون حدا ديك الراديو بوتون حدا ديك لا كازا كوشي اون ابل حدا ديك الراديو بوتون. لا بروبريتي تشيكت اوبتيان او ديفيني اون فالور هي تكون بوليه نقولوا واش مكوشي ولا ماشي مكوشي. راديو بوتون كنستعملو فين مثلا باغ اكزومبل عندي سيتوياسيون فاميليال عندي اما يكون باغ اكزومبل سيليباتير اما ماريي ديفورسي كنعطيوه لو شوا بغينا يختار وحده من بزاف باش يختار وحده من بزاف غادي نعطيوها راديو بوتون. بغيت نقول له الفيليير ديالو ما تي دي اي تي ار اي تي ام سير تي دي ام دونك غنعطيه دي راديو بوتون باش يختار لا فيليير. هنا اكزومبل لوتيليزاسيون ديال الراديو بوتون. هنا عندنا واحد ليكزومبل وكنعملوا عليه التيست باش كنعرفوا واش مكوشي ولا ماشي مكوشي. هاد الراديو بوتون الفرق بيناتهم بين نشوفوا تشيك بوكس عاد نعملوا التيست لان بحال بعضهم. الفرق بيناتهم بين تشيك بوكس بحال بعضهم او نيفو التريتمون ما كاين فرق. الفرق هو ان راديو بوتون ما يمكن يكون مكوشي غير وحده دونك ما يمكنش تكون تينا تي دي اي والتي دي ام في نفس الوقت. دونك هنا بويسك هكذا يعني غنختار راديو بوتون. مي اذا كنتي تقدر مثلا غنختار لي لونغ اللي كيهضر بهم واحد ستاجير اللي كيعرفهم واحد ستاجير ياك لي لونغ ديالو. لي لونغ يقدر يكون كيهضر بالاسبانيولا بالفرنسي والعربيه والانجلي ياك باربعه بهم. يقدر يكون غير وحده يقدر يكون غير جوج. هنا غنختار تشيك بوكس ماشي راديو بوتون. دونك هما بحال بعضهم او نيفو التريتمون ولكن كل مره كنقول خصني راديو بوتون ماشي تشيك بوكس. ما يمكنش كاين داك اللي كيكون عندي راديو بوتون كاين داك اللي كيكون عندي تشيك بوكس. ملي هضرت على التريتمون هضرت على التريتمون كوتي سي شارب يعني هما عندهم بوان تكست وعندهم بوان تشيك. ولكن ملي كنقول في لو شوا كاين الفرق. بالنسبه لي انا بغيت نعرف
لي ديبلوم اللي عنده واحد لوغيا. بغيت نعرف لي ديبلوم اللي عنده. يقدر يكون عنده ليسونس وفي نفس الوقت وعنده تكنيسيان وعنده ليسونس وعنده الباك. يقدر يكون عنده غير الباك، يقدر يكون عنده الباك ولا ليسونس. هنا سي تشيك بوكس. اذا كنت غادي نقول لا في اللي كيسكن فيها، اذا كانت في وحده غادي نختار راديو بوطون. هنا كاين بليزيور شوا. باغ اكزومبل عندي ان منيو، بغيت نختار لي بلا اللي غادي ناكل ياك. دونك عندي لي بلا نقدر نختار واحد ولا بليزيور. دونك ماشي راديو بوطون، تشيك بوكس. واضح الفرق بيناتهم؟ ها وي واضح. يلا نعملو التيست. لان تيست هنا غادي نعطي لكم تعملوه. كاين هادو لي دو تيست، وكاين هادي اللي عطيتكم تعدلوه اللي هو هذا ديال الكالكولاتريس. داكوغ. وكاين ناخذ واحد ليكزامبل اخر. غادي نعمل واحد الانترفاس، واحد الفورمولير نعملو فيها التيست. فورمولير 2، واخا نخليها فورمولير 2. فوالا غادي نعمل ان جروب بوكس. حنا نشوفو فين كيصلح لنا الجروب بوكس، نشوفو التيست فين كيصلح. عندي لي راديو بوطون. اذا عملت راديو بوطون هنايا ماشي في وسط الجروب بوكس. قلنا باش نيكزيكوتي واحد لاكتيفيتي غنجي نبدل هنايا. لحظه، اذا كوشيت وحده كتديكوشا كيديكوشاو اخرين ياك، غير وحده اللي كوشي. دابا اذا كانت عندي انا واحد ستاجير بغيت نختار له جوج حاجات. بغيت يكون عندي هنا فيليير، بغيت يكون عندي فيليير ويكون عندي النيفو، واش تي ولا تي اس، والفيليير تي دي اي ولا تي دي ام ولا تي ار اي. في هذه الحاله واش نقدر نخدم هكذا؟ واش نقدر نكتب هنا؟ ما نستعملش الجروب بوكس، نكتب هنا، نخلي هذه هكذا. هذه غنكتب فيها تي دي اي التكست ديالها، هذه تي دي ام، وهذه نيفو باغ اكزومبل، هذه فيليير، هذه تي تكنيسيان تي اس. اذا عملت ليكزيكسيون لاحظوا ملي كنختار تي اس شنو كيزول لا فيليير. دونك هنا واش غنقدر نخدم بهم هكذا؟ لا، حيت هنايا خصني نختار واحد من هادو يكون مكوشي، وفي نفس الوقت واحد من هادو حتى هو خصو يكون مكوشي. دونك شنو غنعمل؟ دونك الفو غروبي لي زاليمون اللي خص لي ديبوند بعضيتهم، غنغروبيهم في واحد البانل ولا جروب بوكس، ولا زوط حتى هما نعملهم واحد الغروبمون ديالهم. دابا اذا جبت هادو نعملهم كونترول اكس، غادي كليكي في هاد الجروب بوكس، غنعمل لهم كونترول في، نرجعو في وسط منه باش نتاكد هي غنديبلاسيها معاه. غنكريي جروب بوكس اخر، نيفو، باش كنتاكد بان هذا صحيحتو. هاد الجروب بوكس ماشي فورسيمون يكون عندي غير دي راديو بوطون، يقدروا يكونوا دوطر اليمون، دوطر اليمون عندنا شفنا حنا في ليكزامبل في الفورم اخرى. دونك هنا نعمل تي دي ام وهنا تي، نرجعوا انديبوندون.
دونك هذا وهذا عندهم علاقه بعضياتهم، وهذا وهذا عندهم علاقه بعضياتهم. دابا كيفاش نعرف شكون اللي مكوشي؟ غنزيد دو زوطخ راديو بوتون. TDM TRI TMSR. باش نعرف شكون اللي مكوشي كنعمل ان بوطون باغ اكزومبل. بوطون افيش. بغيت منين كليكي يقول لي هاد ستاجير واش من فيليير هو واش من نيفو عنده. هنا خصني نعرف النيم ديال هاد لي راديو بوتون. هذا النيم ديالو ما نعقلش عليهم دونك غنسميه مثلا ار بي راديو بوتون تي دي اي باغ اكزومبل، وهذا راديو بوتون تي دي ام. هذا تمسر. هذا بوطون تي اس. غنكليكي في افيش. خصني نديكلاري الفيليير. شنو غتاخد هاد الفيليير؟ وحده من هادوك. هنا في لي راديو بوتون راه نقدر مثلا اذا بغيت لوتيليزاتور فورسيمون خصو يختار وحده، نكوشي شي وحده باغ ديفو، مثلا باغ ديفو نعملو هي تي دي اي. دونك غنجي هنا. دابا كتسمع صدا؟ واش الصوت مشى لعندي ولا عند كلشي؟ لا ولا قلت هنايا نقدر نعطي نخلي شي واحد مثلا مكوشي باغ ديفو يكون اذا ما اخترت واحد يطلع له واحد مكوشي. دونك غنجي هنا لا بروبريتي ديال ها هي فين هي. لا خصني نكليكي هنايا، خصني نكليكي في ديك الراديو بوتون. لا ما كيبانش. ما كيبانش عندكم كاملين. دابا كيبان. ما سمعناش ديك البارتي الاخرى. واخا انا نعاود. هادشي ثقيل بزاف نفس. انا نعاود. كيتسجل فيديو دونك هنا بالنسبه لي راديو بوتون قلنا اذا بغيت واحد يطلع مكوشي باغ ديفو غنجي هنا مثلا طلع تدي هي اللي طلع كوشي. دونك غنجي هنا تشيك سوانطيها ترو ها هي كوشي صافي. دونك في الكود ديالي غادي نعمل دي تيست. لا فيليير انيسياليزيابل اون شين فيت باغ اكزومبل، ولا بديك تي دي اي لان معروف غادي يكون ما كان والو غيكون تي دي اي. وغنعمل دي تيست، غنعمل اف، غنبقى نعمل اف تيست عليهم. اذا كان نقدر نعطيها باغ ديفو تي دي اي ياك وتبقى تيستي على اخرين. اذا كان راديو بوتون ديال تي دي ام هو اللي كوشي ايغال ترو، ولا نعمل ايغال ترو قلنا زايده ديك الساعه يكتب لي الفيليير. شنو غتكون عندي لا فيليير هي تي دي ام، ولا سواء نكتب لا تي دي ام ولا شنو نكتب يقرا لي لا فالور اللي مكتوبه في لا زون دو تكست. وفي هاد الحاله نكتب فيليير ايغال راديو بوتون تي دي ام بوان تكست. إلز علاش عملت إلز؟ حيت قلنا ما غاديش يكونوا كاملين كوشي، فورسيمون غادي يكون غير واحد. راديو بوتون تي ار اي بوان
ماشي ضروري نعمل ايغال ترو. فيليير ايغال بوان تكست ولا نكتب تي اغ اي اللي بغيت. از اف راديو بوتون فيليير ايغال راديو بوتون تمثل بوان تكست بوان صافي. دونك هذه بحال اللي عملت ايغال ترو، يعني باغ ديفو عطيتو تي دي اي، اذا كان شي واحد اخر اللي مكوشي راه في لي غترجع هي ديك لا فالور اللي مكتوبه فيه. نعمل انبوكس، نعمل له فيليير ونشوفو شنو ما سمعتكمش شنو كتقولوا. داكوغ هنا كتعطيني شنو مكتوب في هذاك الراديو بوتون. لا ميم شوز بالنسبه لهادي، هادي بيدا نقدر نعطي، هذه هي اللي غتكون ولا لا دوزيام هي اللي غتكون كوش. منين نكليكي هنا غنديكلاري نيفو، نعطيه باغ ديفو هو تي اس. اذا كان راديو بوتون تي نيفو ترجع هي تي، ويافيشي لي فيليير بلس نيفو. داكوغ فيليير تي اغ اي والنيفو تي. هذا بالنسبه للراديو بوتون. اذا بغيت نعمل بوتون اخر نعمل غينيسياليزي، يعني ان بوتون ديال ريزيت يردهم لا فالور باغ ديفو اللي عندهم. هادي ردها لي تي دي اي والاخرى ردها تي اس. شنو ما كانت ترجع لا فالور ديالها انولي ولا رينيسياليزي. شكون عنده شي سؤال حتى دابا؟ قلنا شنو لا فالور باغ ديفو اللي خصها تكون، شنو خصو يكون كوشي؟ خصو يكون الراديو بوتون ديال تي دي اي هو اللي يكون كوشي، يعني بوان تشيك نعطيها ترو. وانا اون فوا كنكتب هادي راه كيديكوشاو اخرين. راديو بوتون ديال تي اس هي اللي تكون كوشي حتى هي. بغيت نديكوشيها كنعملها فولس، غنعمل تي اغ اي و تي ياك. اون فوا نعمل غينيسياليزي رجعت تي دي اي و تي اس. بالنسبه للراديو بوتون شكون اللي عنده شي سؤال؟ كنتسنى. دابا بالنسبه للتشيك بوكس، تشيك بوكس مثلا غادي نزيد هنا نعمل واحد الكوب بوكس ولا ان بانل اللي بغيت بانل بحال بعضهم. فرق انا جروب بوكس حيتاش فيها ان تيتر، هذا ما فيهاش تيتر. هنا يكون عندي كتب فيه لي موديول اللي كيقرا. ولا لي لونغ اللي كيهضر مثلا حنا فريستيا عندنا لي موديول كيتسموا M01 M02. غنحاول نعمل تيست بهاد الاسماء. غادي نستعمل ليست بوكس، انا باقي ما شفنا شي ليست.
هنا نعمل باغ اكزومبل غير هادو غير 6. علاش عملت لهم تشيك بوكس؟ لان ستاجير ما كيقراش موديول واحد، قلنا يقدر يقرا واحد ولا بزاف. غنشوفوا هذا شنو هما لي موديول en cours. Par exemple, afficher les modules en cours. M02, voilà. شنو دابا الفرق بين راديو بوطون والتشيك بوكس؟ هي مثلا راديو بوطون ضروري خصنا تكون هي وحده، غير وحده. ملي غتكون شي وحده غيديك وشاو الاخرى اخر ممكن نديرو بزاف بزاف. فوالا. دونك هنا غادي دابا ملي غنكليكي افيشي لي فيليير نيفو ويعطيني حتى لي موديول اللي كيقرا. افيشي لي فيليير نيفو يعطيني لي موديول اللي كيقرا. دابا في الغاديو بوتون كنا كنعملو اف ايلز. هادو صوان بدلو من الاسم نعقل عليهم. دابا عندي مسميين بالترتيب 1 2 3 4 5 6 نعقلو عليهم هكذا. دونك في لي غاديو بوتون كنا كنعملو اف ايلز. دابا واش خصني نعمل اف ايلز؟ واش نقدر نعمل ايلز؟ ملي كنعمل ايلز شنو كنقول؟ يعني اذا جبر هادي غيخرج ما يكملش. حنا قلنا يقدروا يكونوا بزاف نكوشي. ليكزامبل هو هذا، نقدر نكوشي هذا وهذا وهذا. هنا اذا عملنا اف ام تشيك بوكس 1 بوين تشيك ايكال ترو الموديول ايكال ام01 ما غاديش يكمل باش يدخل لنا هنا. دونك في التشيك بوكس ما كنعملش الالز. دونك اون تيست الاف وحنا كنجمعوا كومول. دابا انا بغيت نخبعو نعطي يعطيني اون شين دو كاركتير يجمع لي فيها لي موديول. دونك غندوز تيست اون فوا يكون مكوشي ديك لا شين فا ريسيفوار التكست ويبقى يزيد عليها. شوفوا الكود ديكلاري بالنسبه لي موديول بالنسبه للتشيك بوكس. ديكلاري اون شين تشيك بوكس نقدر ما يكون حتى واحد فيهم. هذاك الشيء عليها ما غاديش نيسيزي بشي واحد. يقدر يكون باقي ما كيقرا حتى شي موديل في الاول مثلا. دونك هنا غادي نعمل اف تشيك بوكس 1 تشيك اذا كانت ايكال ترو. اذا بغيت تستلف صافي اذا كانت كتسلف اذا كانت ايكال ترو شنو غيكون فيه الموديول؟ هي ام01 هي اللي مكتوبه في تشيك بوكس. دونك كنعمل بلس ايكال تشيك بوكس 1. انا نقول لكم علاش عملت بلس ايكال و تكست يكتب لي التكست ديالها. غنعمل شي ايلز اف تشيك بوكس 2 بوان موديول غيتزاد عليه مثلا واحد ليسباس لان يقدروا يكونوا بزاف بهم فيرغول ولا فيرغول. الاولاني فيرغول الثاني. غير هاد الفيرغول تقدر تعطيني مشكل تخلق لي مشكل. اذا كان هذا هو الاولاني غتعاود لي لا فيرغول جوج مرات. فهمتوا شنو المشكله عطيني هاد الفيرغول؟ شوفوا معايا الاكزامبل. اذا افيشيت هنايا بلس شوفوا اذا عملت هكذا وهكذا افيشي عطاهم لي بجوج بهم ام01 ام ام02 كوريكت. اذا عملت غير وحده الاولانيه سي كوريكت. مي اذا عملت ام02 عطاني واحد الفيرغول زايده صافي. هنا غادي نيفيتي نعمل داز اسباس وصافي بوغ ايفيتي ان تعطيني فيرغول. دونك نعمل اسباس
باش نقص عليا دي التيست. نفس الشيء غنعاودو فيهم كاملين. كاينه واحد الطريقه اخرى ولاتي نتيستيوها. 4 5 6 هذا ما كايناش كاين. وهنا افيشيت هذاك لاشين دو كاركتر. هنا عطاني M01 M02 M05 لي 3. واضح. اذا بغيت نيفيتي نعاود هاد الاف هادي كامله، كاين دوطخ ميثود. سواء نعمل فونكسيون نديكلاري هاد الموديول على برا، نقدر نديكلاري نخلي هادي كومونتير باش تبقى لكم. نعملها كومونتير ياك. غنديكلاري هاد الموديول على برا هنا، يعني في وسط الكلاس. اي حاجه غنحتاجها في الكلاس كامله في لي ميثود كاملين كنديكلاريها هنا، كترجع بحال اون بروبريتي ديال ان اتريبيو د لا كلاس. وغنجي غنعمل ميثود void test module par exemple. هاد لا ميثود غنعطيها check box en paramètre variable check box. سميها هكذا. اش كتعمل هاد لا ميثود؟ كتستي اذا كان هاد تشيك بوكس هذا سميتو فينوا هاو لا مينيسكول بوان ولا من في اذا كان هاد الفاريابل هذا اللي هو تشيك بوكس بوان كوشي موديول بلس ايغال اسباس بلس سي بوان تكست لا فالور ديالو بوان تكست. دونك هنا عطيتو نابورت كيل تشيك بوكس. وفي هاد لا ميثود غير غنعيط لهاديك الميثود كل مره بارامتر سميتها تيست موديول. غنعطيها في الاول تشيك بوكس واحد وغادي نعمل لها كوبي كولي عليهم كاملين. المره الاولانيه غنعطيها تشيك بوكس واحد غتقراو اذا كان مكوشي غتزيد التكست ديالو هنايا، ونعطيها الثاني والثالث والرابع حنا ماشيين هكا. جوج 3 4 5 6. هنا كنكوبي نعاود غير لابيل ما كنعاودش التيست. هذه طريقه فوالا 01 02 05 سي كوريكت. كاين طريقه واحده اخرى تيستيوها دابا. نعمل هذه عاوتاني كومونتير ياك. هي انني نعمل بوكل. بالحق الطريقه اللي غنعملها دابا فيزابل في الحاله ديال عندي دابا هنايا عندي بانل فيه غير تشيك بوكس، عندي فيه واحد لابل. نقدر نعمل واخا يكون عندي لابل نقدر نعمل خصني نزيد تيست، خصني نزيد واحد تيست. دونك اذا خرجت هذا هنا بلا ما غنزيد تيست، اذا خليتها لداخل غادي نزيد تيست. نشوفوهم بجوج بهم الحالات. دونك هنايا غادي نعمل فور ايتش بور شاك تشيك بوكس سي ان هذاك البانل اسمه بانل واحد كنظن بوان كونترولز. دونك البانل والفورم و جروب بوكس سو سون دي كونتينور
هما فحال عندهم واحد لا كوليكسيون اسمها كونترولز. هادي شنو فيها؟ سي كوليكسيون فيها لونسومبل دي زيليمون اللي كاينين في وسط منها، لي كونترول اللي كاينين في وسط منها. ها هو بانل، ها هو اسم ديالو بانل واحد هو هذا. بانل واحد كونترولز هما هادو اللي في وسط منها. اذا كان سي بوان مكوشي هذاك الموديول غيزيد لي عليه، يبقى يزيد لي وكيبوكلي وكيزيد سي بوان تكست. نعملو تيست. فوالا عطاهم لي كاملين بهم 5 3 2 1. بدا لي من الاخر ما عطاهم لي كاملين بهم. واضح؟ هادي اسهل. دابا اذا كنت خليت هاد لابل داخل كان غيعطيني اكسبسيون، لان هذا ماشي تشيك بوكس. غنمشي نشوف بروبريتي تشيكت ما غاديش يجبرها عنده. خصنا ديك الساعه نعملو اكزيكاسيون. غنعملو تيست. غنعملو بوغ شاك فور ايتش كونترول ولا فار. نقدر كاريمون نعمل فار. قلنا لوتيزاسيون دو فار فوقاش كنعمل كيكونش عارفه انا التيب. هنا سان تيب امبليسيت ان بانل واحد بوان كونترولز if اذا كان سي از تشيك بوكس. اذا كان تشيك بوكس غنزيد اند سي بوان. خصني نكاستيه، خصني نقولو بان سي هو تشيك بوكس. تشيك بوكس خصني ندير الكاست نقولو راه هاد السي اعتبروا لي تشيك بوكس باش نقدر نجبر. خصني اقواس. هادشي ديجا شفنا في الاري ليست ياك اللي كنا كنكاستيو بوان تشيكت باش تبان لي هادي. في هاد الحاله اذا كان فريمون هو تشيك بوكس وعاد مكوشي ديك الساعه نعطيه عاد يكتب لي هذا. سينو بالنسبه للابل غادي يدخل ما يجبروش تشيك بوكس غادي يخرج. خصني نكاستي حتى هي حتى هنا. هادي بوغ ايفيتي اننا نعيطو بزاف د المرات للفونكسيون ولا نعملو اف ايلز اف ايلز. فوالا ها هو ام 05 02 01. اسهلهم هي الثانيه ياك، هي الاخرانيه، هي هذه هي اللي غنخليها ونقدروا نستعملوا. ولكن هنا فوقاش هذه نقدر نعملها اذا كنت كنقرا التكست منه. مي اذا كانت انا عندي اذا كوشيت اذا كانت عندي ام 01 خصو يكتب لي بروغراماسيون ستركتوري ولا ميتيي فورماسيون. ام 02 خصو يكتب لي بروغراماسيون ستركتوري. ام 03 خصو يكتب لي بروغراماسيون اورونتي اوبجي. في هذه الحاله ما نقدرش نعمل هكذا حيت هنا التكست غادي يتبدل. خصني ما خصنيش نعمل بوك، خصني نعمل الطريقه الاولانيه هذه. اذا كانت الفاريابل اللي غنحتاج انا لانفورماسيون اللي غادي نحتاج ما غاديش نخدم تشيك بوكس. تشيك بوكس نعرفو غير واش مكوشي ولا لا. في هذه الحاله خصني نعمل تيست اف بلا الس. لي تيست بزاف ديال لي تيست. مي اذا كانت لا فالور غتقرا من التكست يعني في هاد لي اف كاملين عندي نفس الكود لا فالور كتقرا من تشيك بوكس من التكست ديالو، هنا نقدر نعمل هاد البوكل. قلنا هادي باش تخدم خصني نخرج هذا لهنا. واضح؟ حنا عملنا التيست ديالو. دابا ليكزارسيس اللي عندكم خصكم تعدلوا تكملوا عليه هو هذا. غنزيد لكم عليه من بعد واحد ليكزارسيس اخر غنزيدو لكم عليه. هذا ديال لي نومبر. دونك هنا غتكتب النومبر هنايا الاولاني، غتكتب النومبر الثاني. هذا غيكون لابل ياك. ملي كنكوشي اديسيون شنو غتكتب لي هنايا؟ زائد. ملي نكوشي سوستراكسيون غتكتب ناقص. ملتيبليكاسيون دابا هنا سا غاديو بوطون. دونك اف ايلز اف الغاديو بوطون هذا از تشيكد هاد لابل بوان تكست ايغال بلس. ايلز اف غاديو بوطون 2 مثلا هذا 2 بوان تشيكد لابل بوان تكست ايغال موان.
وحنا ماشيين. وابخي ملي غتجي باش تحسب تعمل اوكي، يقرا لك النومبر من هنا انت بوان بارس هاد التكست بوكس بوان تكست، انت بوان بار تكست بوكس بوان تكست، غيقرا لك الكاركتير من هنا ياك، يقول لك اذا كان صافي معايا ماشي معايا شنو كنقول. وي هكا أستاذة هنا معاذ. عندنا دو شوا، اما اون فوا نكونشي هنايا يطلع لي لوبيراسيون ملي نعمل اوكي غيحسب، اما حتى نعمل اوكي غيقرا لي لوبيراسيون وعاد يكتبها هنايا ويحسب. الاولانيه غيكون الكود زايد على الثانيه. نعمل معكم التيست ديالها، معكم التيست غير بجوج مثلا، غير بجوج ديال لي راديو بوتون. هي هادي اللي عملنا البارح، لا ماشي هي هادي كنا كنتيستيو فيها ياك. هادي غنغنوميها نسميها فورم 3. وي خصني نتاكد بان الفورم تبدلت هنايا، عملت اونطري راه تبدلت هنا، ما كاينش خصني نبدلها هنايا ونبدلها هنايا بالاسم ديالها، خصني نبدلها هنا وهنا وفي الكونستركتور باش نتاكد بان الفورم رجعت هي فورم 3. جو كريي فورم وحده اخرى. ما ننساش بان في الفورم 1 كنا ملي كنكليكيو على هذه كيديني هاهي تبدلت، رجعت فورم 3 صافي بلا ما نبدلها. فوالا ما غاديش نكتب، نتوما كملوا انا باش ما نتعطلش في الديزاين. غادي نعمل غير المهم، ايوا هذا ولا واخا نكتب دابل هذا الاولاني الثاني تكست الاولاني تكست الثاني هنا واحد لابل اخر هذا ياك ديال لوبيراسيون وهذا، وعندي تكست بوكس ديال الريزولتا ودو بوطون. الريزولتا قلنا تكست بوكس هذا فيه enabled false، نستغل هذا دابا. تكست بوكس 1 2 و 3 نسميهم تي اكس تي 1 تي اكس تي تكست 2 وهذا نيم. دابا كنبدل نيم تي اكس تي ديال الريزولتا، وعندي لي راديو بوطون اللي هما في واحد الجروب بوكس اوبيراسيون. ماشي في النيم، فين خصني نكتبها؟ خليها في النيم دابا، ماشي نخلي النيم ضروري خصو يكون اولا نبدلو، خصني نكتبها في التكست. غنعمل تيست غير ديال جوج لان نتوما كملوا لا غيست. هذا سي اديسيون وهذا سوستراكسيون. هنا ليكزومبل اللي قلنا قبيله، دابا هادو ما نقدرش نعمل عليهم بوكل حيت في اديسيون ما خصوش يكتب لي اديسيون، خصو يكتب لي زائد. في سوستراكسيون خصو يكتب لي
يعني بحال عملت بوك خصني نعمل دا تيست، خصو يعمل لي ناقص. ناخذ هذا نسميه قابل ديال لوبيراسيون. دابا ملي فين كنت كنكتب حتى هادي بدلت، هذا خليت النيم ديالو غاديو بوطون واحد وهذا خليته غاديو بوطون دو. دابا قلنا كاين جوج طرق، اما منين كليكي في هادي تكتب لي زائد هنايا، كليكي في هادي تكتب لي ناقص هنايا. وفي هاد الحاله غنعمل تيست، ها غاديو بوطون واحد بوين، ها ليفينمون ديال الكليك ديالها تشيك تشانج، يعني ملي كنشونجي واش كنكوشي ولا كنديكوشي. هنا غادي نعمل لابل ديال اوب ايغال، غنعطيه زائد ياك الاولاني بوان تكست، لابل بوان تكست نعطيه زائد. ملي غادي كليكي في هادي خصو تكتب فيه ناقص. هنايا تكتبت لي زائد، شفتوها هنايا تكتبت لي ناقص، خصني نبدلو في لاطاي وصافي، زائد ناقص. وملي نكمل لي زوط عاوتاني هكذاك. لاطاي فونت داكوغ. ملي كليك في اوكي يقرا لي لوبيراسيون اللي مكتوبه هنايا، يحسب ويافيشي لي الريزولتا. هنا هذا غنعطيه انيبلد قلنا فولس، هذا يكتب لي التكست نمبر واحد، هذا نمبر دو، وهذه ريزولتا. دابا قلنا ملي كليكي في اوكي شنو خصو يقرا لا فالور اللي مكتوبه، ما نعملش انت اللي عطاتكم بالفيرغول، نعملها دوبل ولا فلوت في واحد اللي مكتوبه في التكست بوكس الاولاني ولا سميتو تي اكس تي واحد، خصني نكاستيها دوبل بوان بارس، قراو لا فالور اللي مكتوبه في التكست الاولاني. شنو كنحتاج باش نحسب لا فالور اللي مكتوبه تيست في التكست الثاني؟ خصني لوبيراسيون اللي غتكون عندي سواء ان كاركتير ولا نحسبها اون شين دو كاركتير، هي واخا هي وحده كاركتير. لوبيراسيون يقراها لي من هذاك اللابل بوان تكست، ياك يقرا لا فالور اللي مكتوبه هنا وهنا، ويقرا لوبيراسيون من هنايا غتكون ديجا مكتوبه هنا بلا ما نعاود التيست عليهم، ويحسب. كيفاش غيحسب؟ هذا ديجا عملناه في الالغوريثم، كيعمل كنعطيه لوبيراسيون، عقلتو كنا كنعملو سويتش اوب، عقلتو عليها كيس ولا اف وحده فيهم، كيس بلس اذا كانت لوبيراسيون هي بلس، غيعمل لي دوبل، نعمل دوبل غاز ايكال زيرو مثلا. الريزولتا شنو غتكون؟ هي في واحد زائد في دو، برك كيس موان ريزولتا هي في واحد موان في دو، برك وحنا ماشيين كيس تنكملو. بالنسبه ل ديفيزيون خصكم تيستيو لا ديفيزيون امبوسيبل سور زيرو، يعني مخصوش يقسم على زيرو، خصو يكون في دو ديفيرون ديال زيرو. في الاخر ملي سالي سويتش ديالي افيشي لي الريزولتا، هذاك التكست ديال الريزولتا
بوان تكست هي ديك الريزولتا بوانتو سترينغ، يعني ريزولتا دوبل خصها نضرب تو سترينغ. وشوفوا معايا ليكزامبل، نكتب 5 بحق خصني نكون ديجا اخترت وحده فيهم، نكتب 6 فوالا 11 اذا عملت ناقص 15 ناقص 11 ناقص 6 يعطيني 9. هذه الطريقه الاولانيه. كنت نقدر حتى نعمل اوكي عاد يكتب لي هذه، في هذه الحاله كنت غنعمل لها تيست عليهم. اذا بغيتو تخدموا هكذا بهذه الطريقه غادي تكملوا، غادي تعاودوا هاد الشيء اللي عملت انا وغادي تكملوا عليه.